أهلا وسهلا بكم أصدقائي في حلقة جديدة. اليوم راح نتعلم أغنية من التراث العربي، أغنية مندلي كريم الغربي. لنتعلمها أكثر تابعوا معنا. طبعا أصدقائي الأغنية على مقام البيات اللي راح نستعمل فيها سي نصف بيمول. السلم الموسيقي على شكل آتي: سول، لا، سي نصف بيمول، دو، ري، مي، فا، سول، سول، فا، مي، ري، دو، سي، لا. هلا راح نبلش بالأغنية. الأغنية راح تبلش من السي نفسها، سي دو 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 ري دو سي، سي دو ري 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 دو دو سي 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 دو سي لا. نعيدها كمان مرة تانية: سي دو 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 ري دو سي، سي دو ري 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 دو دو سي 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 دو سي لا. هلا راح نعزف الأغنية بشكل بطيء: سي دو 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 ري دو سي، يعني سي 2 دو ورا بعض تكون سريعة، بعدها دو بطيء، بعدها كمان دو بطيء، يعني تصير 4 دو على هالشكل: سي دو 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 ري دو سي، سي دو ري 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 دو دو سي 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 دو سي لا، يعني على هالشكل: سي دو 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 ري دو سي، سي دو ري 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 دو دو سي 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 دو سي لا. طبعا هاي كانت الموسيقى كاملة بقى عم تنعاد ضمن الأغنية. هلا راح نعزف الأغنية بشكل طبيعي.